السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير ولقاكم هذا الفيديو في احسن حال. كما عودتكم دائما فيديو جديد، وكنتمنى من الله انه يعجبكم. الفيديو ديال اليوم من مدينة ديال القصر الكبير ومن الدار ديال جده. هذه هي الدار ديال جده، وحبيت نشارك معكم النهيرات اللي دوزنا في المدينة ديال القصر الكبير. وقلت علاش لا ما نصورش لكم الدار ديال جده. الدار ديال جده يعني ما شاء الله قديمة ودار لي تراثيه، وجده الله يرحمها ويغفر ليها، فبقى غير الدار ديالها هي اللي بقات، وكنشموا فيها الرائحة ديالها وكنمشيو ليها مني كنهبطوا هكا يعني ال congé المغرب، فضروري ما كنمشيو كنزوروا الدار ديال حنا وكنشوفوا خالي اللي هو مازال عايش فيها. وحبيت نشارك معكم الدار وصافي، هادشي اللي كاين، وكنتمنى من الله انه يعجبكم هذا الفيديو. تابعوا معنا الفيديو حتى النهاية ديالو ان شاء الله. كيف كتشوفوا وصلنا وارتاحينا وكل شيء، وخالي دار واحد المفاجاة صغيرة، الله يخليه والله يطول في عمره يا ربي، والله يخلي لكم اهلكم واحبابكم يا رب، ولا لا يحرم شي حد من لمه العائلة والاحباب. كيف كتشوفوا خالي جاب لينا هاد الجدي هذا وجابوه حتى للدار، جابوه للدار على حساب قال لك وليداتي باش يشوفوه ويشوفوه على المباشرة، ما بغاش يذبحوا يعني برا اولا البلاصة فين كيذبحوا فيها، فقال لك غنجيبوا لكم حتى للدار وتشوفوه. الله يخلف عليه، الله يكثر خيره، والله يجزاه خير. المهم خالي من بعد ما الوليدات شافوا جديد داه وذبحوا وجابوا لينا، ومن بعد حنايا درنا شوا في الفران، درنا النص ديالو في الفران. كيف كتشوفوا الوالدة ديالي هي اللي كتصاوبو. اللحم يعني عادي ديال جدي كنديروا له غير الملحة فقط، وكنغطيوه بهاد ورق القصدير، وغادي نصيفطوه الفران ديال الزنقة باش غادي يطيب. الصراحة ديال الله كيجي غزال، كيجي كيحمق، حنا ما كنديروش فيه التوابل بصفة نهائية. وهذا هو الغزالات اللحم ديالنا من بعد ما طاب. شوفوا ما شاء الله اللهم بارك، لا نديرو لا بزبده لا بزيت لا بوالو، فقط بالملحه لا غير. ومني كيجي كنحطوه في صحن التقديم، وكنحطوه في الجنيبات ديالو الكمون ومليحه فقط. هادشي اللي كنديرو حنا في الشوا ديالنا اللي كنصيفطوه للفران اولا كنطيبوه في الفران ديال الدار. وكان هذا هو الغدا ديالنا. كانوا شليضات ديال شلاضه ديال الخيار ومطيشه، شلاضه بلديه عادية، وزويتنات مشرملين ما شاء الله. الشمال معروف بالزيتون مشرمل، كيسميو زيتون مسلاله، كيجي الصراحة ديال الله غزال كيحمق. وكيف كتشوفوا فرشنا المعدنوس للشوا ديالنا، حطينا طريقه بلديه مغربية 100%. عرفتي ما نعاود لكمش الطعم ديالو ما شاء الله اللهم بارك، كيحمق. وجا داك اللحم طايب ومع طايب في الفران ديال الزنقة، راكم غتعرفوني علاش كنهضر البنات. الله يخلف عليه والله يكثر خيره وردوها له كيف ما كنقولوا في ساعة الخير ان شاء الله. من بعد ما كلينا الشوا حطينا سميتو، حطينا الدجاج محمر بالدغميره، وحطينا زعلوك، وحطينا كل كيسميها بقوله، وصافي. هذاك هو الغدا الثاني ديالنا اللي كان يعني كنا ما شاء الله كثارين، فدرنا جوج ديال الاطباق والحمد لله اللهم لك الحمد. بعد تغدينا خرجنا تسارينا شوية. هادو هما الاحياء ديال المدينة ديال القصر الكبير. القصر الكبير يعني مدينة صغيرة ولكن زويونه، وانا كنحسها انا بالنسبة ليا ولافه، كتعجبني وكيعجبني نمشي ليها. وكتشوفوا كاين هاد المحلات هادو اللي كيبيعوا بليغات بلديين، كيبيعوا مضام بلديين، كيبيعوا جليلبات، قنيضرات، جبادورات، هذاك الشيء البلدي ديال الرجال. وكاين محلات اللي كيبيعوا الحجر ديال التنبات باش كينبتوا البنات التكيشطات. وكاين عندهم هاد الجليلبات ديال وزان حتى هما زويونين، ديال الصوف ديال البرد، كنت قديت منهم العام اللي فات. المهم كاين الاختيارات، كل واحد يلقى داكشي اللي يعجبو واللي يناسبو. والبلاصه اللي انا فيها سميتها العطارين، العطارين. ومن بعد دخلنا لوسط المدينة لداخل، يعني ال centre. هي راه كيف ما قلت لكم مدينة غير صغيره. وغنمشيو القيصريه اللي كاين فيها الذهب، واحد القيصريه اللي كاين فيها محلات ديال الذهب. يعني درت بكم غير جولة بسيطة وصغيره. وكاين فيها سوق سبته بالنسبة للناس اللي باغيين يتقداو الحوايج، اللي باغيين يتقداو صبيبطات، تبرديلات، فيها كل شيء. فيها التواب ديال الجلالب، ديال التكاشط. يعني سوق سبته معروف بالاقمشه ومعروف ب bain douche، بالصابون، باي حاجة تلقاوها في سوق سبته. وكاين عاوتاني سوق الفجر اللي هو سوق شعبي. كيف كتشوفوا البنات، ضربنا دويره في القيصريه ديال الذهب، ومن بعد مشينا عند دار خالي اللي مشينا لعندهم في العشية هكا، تقهوينا عندهم، درنا عندهم ال goûter. وكانت هذه هي الطبيله ديال ال goûter بهذا الشكل هذا، كانوا فيها بريوات، كانوا فيها بسيطلات حلوين ومالحين ومسمن ما شاء الله. القصر الكبير او الشمال معروف بالرغايف اللي كبارين، اللهم بارك. صافي رجعنا، وفي الليل درنا مشاوي، ولا غد ليه مشينا لمدينة العرائش. هذا هو البحر ديال مدينة العرائش، يعني قيمنا فيه وتبحرنا مع راساتنا. ومن بعد ما تبحرنا وسالينا مشينا دوزنا يعني نهار زوين في البحر الصراحة ديال الله. لعبوا الوليدات، بدلت النفسيات، بدلنا الجو، اننا نبقاو يعني غير الاسواق الاسواق والمولات، فبدلنا الجو شوية ومشينا للبحر. من بعد البنات سالينا من البحر ودزنا باش اتغدينا ومشينا المطعم اللي مشهور في مدينة ديال العرائش، مطعم عمو حمزه. عمو حمزه، هذا المطعم، سمحوا لي البنات، ماشي عمو حمزه، خاي حمد. سميت المطعم خاي حمد، مشى بالي مع المطعم عندنا هنا في السعودية ديال السمك سميتو عمو حمزه، لا خاي حمد. الصراحة ديال الله عندهم اسماك رائعة وجديدة وطريه، عندهم انواع واشكال من الاسماك، عندهم اطباق ديال اللي بغى هكا الدجاج محمر، اللي بغى مشاوي، لكم الاختيارات في اي حاجة تبغيوها وطيح لكم على البال. حنا كيف كتشوفوا البنات طلبنا جوج ديال ال friture ديال الحوت اللي انواع مشكل، يعني friture كيجي مشكل من جميع انواع ديال السمك، وكيحطوا لك في الجنيبات ديالو هكا فاصوليا، كيحطوا لك كيحط العدس. وطلبنا جوج ديال الشلايض، واللي ما بغاش الحوت طلبنا له هكا الدجاج، دجاجه كاملة وكيجي معاها، بغيتو دجاجه، بغيتو ربع، بغيتو نص، اللي بغيتو، كيجي معاها الفريت، كيجي معاها الروز. الصراحة ديال الله الماكل ديالهم رائعة رائعة ما شاء الله، وحتى الخدمة ديالهم وال service ديالهم زوين. انا راه ماشي ما عندي لا اناقة لا جمال، غير كلمة حق قلتها في حقهم فقط. والمطعم ما شاء الله كبير كبير، وسميتو خي احمد. غادي ديروه في Google Maps غادي يطلع لكم، ديروا خي احمد، يعني الا كنتو في مدينة ديال العرائش فغادي يديكم ليه مباشره. صافي خليكم معنا الغزالات حتى النهاية ديال الفيديو وتشوفوا باقي الفيديو باذن الله. صافي من بعد كنا غادي راجعين بحالنا، وانت راجع ما بين العرايش والقصر الكبير. كاين هاد كيكونوا هكا واقفين في الطريق، كيبيعوا البطيخ، كيبيعوا المانغا، كيبيعوا هاد القرعة الحمراء، كيبيعوا الدلاع، وكيبيعوا l'avocat. حنا خدينا من عندهم البطيخ وخدينا من عندهم المانغا. انا كنت خديت مرة avocat ولكن ما كانش زوينه، ما عجبتنيش، وعندهم هذاك الكاوكاو اللي كيكون بالقشور ديالو. صافي تقدينا اللي قسم الله وقبضنا الطريق ديالنا لمدينة القصر الكبير. كنتمنى يعجبكم الفيديو.